أهلا وسهلا ومرحبا بكم مع منظر ونكهة في cuisine جميلة بن غزال. اليوم نتمم مراحل العصبان التونسي الأصيل. ما تنساوش تدعموني ب like والاشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد من وصفاتنا المجربة والناجحة. الفيديو الفارط خذينا المقادير العصبان التونسي العريق، واليوم طريقة التحضير. نقص الرئة قصان جيد ومحكم، عين الدوارة، المصارن، الذيل الدهني للخروف، اللية، الكبدة، القلب. قصينا المكونات الكل كما تشوفوا. نخلط المكونات مع بعضها، نضيفوا لها البصل المفروم، نضيفوا الفحات. الى جانب الفحات عنا الهروس حار ومخلط باللفحات والثوم، الزيت، نعناع، الكليل، الزعتر، الروز، المعدنوس، السبناخ، ونخلط المكونات الكل مع بعضها. نكونوا احنا حضرنا جيوب العصبان من الكرشة متاع الخروف، وماذا بينا ناخذوا القطعة متاع الكرشة الحرشة تبدأ في الداخل والرطبة من برا. عمرنا الجيوب الكلة، حضرنا لكم كعبة من العصبان اللي احنا حضرناه، طيبناها كما تشوفوا. وهذا الشكل النهائي للعصبان التونسي العريق. الأساس متاعه نظافة الأمعاء والخضر واللفحات المحكمة باش نتحصلوا على منظر ونكهة وتاكلوا بالشفاء.